ቅዱስ ሚካኤል ሒዝዋህ ከይድ ከሎ عزيز زدنق ካብ ፀሓይን ወርሕን ከዋኽብትን ንላዕሊ ዘብርህን መንበር ረአየት ነቲ መንበር ምስ ረአየቱ ከዓ ኣዝያ ፈተወቶ ብስመ ስላሴ ፍጹም ሰላም ናይ እግዚአብሔር አምላክ ምስ ኩላትና ይኹን ፍቁራተይ ኣብ ዝሓለፈ ናድና ቅድስት ክርስቶስ ሰምራ ገድሊ መበል 16 ክፋል ሒዘ ቀሪበ ነይረ ሕዝውን ካብቲ ዝሓለፈ ዝቕፅል ኮይኑ መበል 17 ክፋል ናይ መወዳእታ ሒዘ ቀሪበ ኣለኹ መልካም ጊዜ ናድና ቅድስት ክርስቶስ ሰምራ ገድሊ መበል 17 ናይ መወዳእታን እዚ ይመስል ናይ መላእኽቲ ሓለቓ ቅዱስ ሚካኤል ድማ ክርስቶስ ሰምራ እንታይ ትርኢ ኣለኺ በላ እሳ ከዓ ብርሃን ዘለዎ መንበር ይርኢ ኣለኹ በለቶ ንሱ ድማ እዚ መንበር ንዓኽቲ ዝኸውን ምፈተኽዶ በላ ንሳ ከዓ እወ ጎይታዬ ንዓይቲ ዝኸውን ደስ መበለኒ በለቶ ንሱ ድማ በሊ ንዓኽ ዝተዳለወ በላ በዚ ጊዜ ክርስቶስ ሰምራ ንናይ መላእኽቲ ሓለቓ ቅዱስ ሚካኤል ምሽ ጎይታዬ ምስ ድንግል ማርያም ክትነብሪ ኢሉኒ ነይሩ እሞ ኸደኣ ከመይ ጌርካ ኣብዚ መንበር ንዓኽ ዝተዳለወ እዩ ትብለኒ ኣለኻ በለቶ እቲ መልአክ ድማ ኦ ክርስቶስ ሰምራ እንታይ ደኣ ትሃዊኪ በላ ከምዚ ድሕሪ ምዋሉ ናብ ናይ ድንግል ማርያም መንበር ወሲዱ ኦ ክርስቶስ ሰምራ በሊ ተመልከቲ በላ ምስ ተመልከተታ ከዓ ነዊሕ ዝቕመቱ ጎወዳ እምበር ማርያም ወይ ከዓ ሰብኣይ ነበረትን ንቅዱስ ሚካኤል ድማ ምሽ ማርያም ያልካኒ ነርካ ከመይ ጌራ ደኣ ጎ ክትከውን ክኢላ ወለቶ እሱ ከዓ ምስጢር ክሳዕ ዝግለጸልኪ ቅሩብ ተሓገሲ በላ ከምኡ ድማ ቅኒ ኢላ ምስ ጠመተት ንድንግል ማርያም ረአየታ ከም ነስሪ በሪራ ኸይዳ ከዓ ሓቒፋ ሰዓመታ ድንግል ማርያም እውን ኦ ክርስቶስ ሰምራ ንስኺ ዝተባረኪ ኢኺ ንዓኺ ዘፍቀሩ ናይ ገድልኺ ዜና ዝሰምዑ ኩሎም ደማ ዝተባረኹ استمسجن ينبمال سعمتا كمزي مسفلتا بيمانا أقومتا بزيجيزي أزيات حقوست صادقان سماعتات دناجل مناكوساتون بحد قال خوزي قصلو بزلم سجنا كمزنا والخمس جنو سمعت هللويا لآب هللويا لولد هللويا لمنفس قدوس جناي لآب جناي لولد جناي لمنفس قدوس سبحات لآب سبحات لولد سبحات لمنفس قدوس سباحي لآب سباحي لولد سباحي لمنفس قدوس سجدت لآب سجدت لولد سجدت لمنفس قدوس نساول مسؤوم بحاورنا عالم كل نزفتر أملاخ مسجنا أقربت محري أملاخنا داغماي أو زمصل لجيزي سلا ولادتو دنجل مريمن سلا أتانا بيت كريستيان كخوزو خانت كريستوس سامرانيلو يقرأ يبلنا آمين صلاتان بركتان نزل على مسكولنا يخون آمين دحرز كل نجر أباي ساق زبها المناكوس ناو أدنا كريستوس سامرا مسكده سجاء ويبون أسكيرنا دراي أو وشت أقول كم ستخلع عنده خوين رخبو نفسها كاب سجاء زيت فليت به وزلا مسيلوه سلزنا ورا أو أدنا كريستوس سامرا بارخني ولا زمل سولو مسانا ناو أقرب يلو سجاء دحسسا كم زموتس مسفلت أخا عزي سنبدا نامريت النودقة نتنسأون مرير بخيات بخيا نتندناقل مونوكوسات دما نخوى خيالا نخلن صوعن نتندناقل مونوكوسات كا بقصة مسمسا عارفة ويقول مويتات أنحتن بزيجيزي نعاخذ زرت مهتن استبارخت يا نعاخذ تواتو بصانيين الناولا أمريرا بخيا حوزين دحر أباي ساق نسقا ويقول أسكرنا جنيزو أو ساتن غيرو أو وشت بيت مقدس أغمتا مناكوس يساق دما نبعاتو بيت ملسة أبتي بيت كريستيان بوغن مراء بأموت لك غدوار في حيرو أبتي وشت غدوار آتيو
أفتي وشت ورقاد أتوى كاوخاء نافتي وشت ورقاد مس أتوى كاولومي كسع زموت كمدي كرست السمراء كاوز ورقاد أيوت إن بمال والسنة كمزي دحر موالو مرير بخيات الناوخيه إخلخي بلعه كسع 4 معالت تقمت دحري 4 معالتي نوس خاوس بوت فليت بنادنا قدست كرست السامرا مالادنت كا منجست سمايات ورثة صلوتان بركتان نزل الله مسكلنا يكون آمين عدنا كرست السامرا أوز عالم هيوت سجا زنورتو 375 عامت يو زتوفتهم أبوتاتي أحواتي عديتاتي أحاتي أنا فيليبيس نزي مصحف زي كزحف كلهو بيتي زبن السنير مالت هيكون كون نجرجنا بإثيوبيا نجوز بداغماوي داويت زبن المنجست بمنفس تجليزا كمجمرتا كسع موداتا نخزحف عززتني بمجمرتا ون السبعلا بإثيوبيا ونجس بزبن المنجستا أزيجر مسكال نايزي عالم حوس نعيقة ناو قدام أهطوخيلا نايجر لا مجمرتا نجرتني سلازي دما أنا فيليبيس كمتي نبي داويت قالكا كل مسخا أو صحاف كايو ناي هيوت مصحاف يصحافيلو كم استزاربه أو لب أملاخ تصحيفو سلازرخوفوا نزي ناي كرست السمرا قلد المصحاف وقعفو نادنا كرست السمرا زوعل اللبعال أب بورحي على 24 ناي أبونا أو نتقل هيمانة بعال أب زخبرو العلتيو صلتان بركتان نزل على مسكولنا يكون آمين نزي ناي قلد مصحاف صحافة زي صحافة زنبس ترقوم السمعة نخلو أب منقست سماعات إغزابير يمحارنا نزل عالم آمين داقماي ون دنجل مريم ندنا كرست السمرا خاوزهبتا مصحف كيدان استرخب نايك الكيدان نايدنا كرست السمرا سقاء أو زعرفوا له أوطانا ديسيس تركب بيت كريستيان نمستلام خورحقون قاربان بموصو كلهم تواريخهم بسلام توصحهم أوطانا ديسيس زنبرا دناقل منكسا كلنا دنا كرست السمرا دنجل مريم مصفور ودانا تقلصت قال كيدان تأتولي قال كيدان تأتولي بزولتو مسرت دنجل مريم نتن أو أزرك ودناقل منكسات تقلصلن إياه مفكريت እግዚአብሔር ندق سبات أمالاديت زخونت صلتان بركتان نادنا كرست السمرا نزل عالم مسكول يحنا يكون آمين آمين سلك على بلاوليت قدس እግዚአብሔር أمحاس خرست مسكين يكون آمين نادنا قدست كرست السمرا قدلي أو زيد سازم اللعيلو زي جمرنا جمر زف الزمن يقول እግዚአብሔር أملاك كبر مسكينا ملكو داس لسان يكون آمين زودقة زترف بعفو بسامر أتأرم لنا زغلست الدنا زكاورك كتحدرنا آمين والسبات لإجزاويهر اللؤل ولا ولادي تقدست دنجل مريم ولا مسقال كور حيال آمين